رأينا في الحلقة السابقة فيلا يهجم على المدينة. بعدها نرى ماليندا تفقد السيطرة على قوتها مسببة دمارا في المدينة، وتنتهي الحلقة. تستكمل باقي الأحداث ونحن نرى مجموعة من الآليين الذين يقومون بسرقة تماثيل أثرية من سفينة وسط البحر، وهم نفس الآليين الذين ظهروا في البداية. بعدها نعلم أن الأحداث الحلقة تدور في مدينة سكوتلاند يارد، وأن الشرطة بدأت في تحقيقها بخصوص الأمور التي تحدث مؤخرا. يتولى المفتش التحقيق، يبدو شخصية ذكية جدا، لكنه لا يؤمن بالسحر أو أي شيء يفوق الطبيعة، ويفترض أن الأشخاص الذين يبحثون عنهم مجرد مشعوذين يستخدمون حيل الدخان والمرايا، ويقومون بعدها باعتقال كل من يشكون بأمرهم ولهم صلة بالموضوع. وفي الأخير صار أبطالنا الثلاث مطلوبين للقانون، وثم تعرض مكافأة على من يساعد على القبض عليهم. نرى بعدها إلدريد القلق على ماليندا وكوبرنيكوس الذي يصلح نفسه، وفي الجانب الآخر ماليندا تعود إلى منزلها، وهناك تشعر بشعور غريب وتسترجع بعضا من اللمحات لذكرياتها، كونها إيما وحياتها مع وينستون، ولو لم يتم اختيارها لتكون بطلة. بعدها اكتشفت من والديها أن وينستون في المستشفى، تقرر الذهاب إليه تزور إيما وينستون، وفي الأخير تجدها الشرطة ولا يكون لها حل سوى الهروب. بعدها تنتقل بنا المشهد بإلفي يقبل الثعلب اللبن ضد الاتزاع في الفضاء النجمي. بعدها تلتقي إيما بنصاب هندي يدعي أنه يمكنه مساعدتها في طرد الأرواح التي تتلبسها. بعدها إيما بطريقة ما استطاعت استدعاء روح ماليندا، ويجري بينهم حوار قصير عن من يجب أن يطوع للآخر، كون إيما تريد استعادة حياتها وماليندا تريد هذا الجسد لهزيمة الشر الذي أقسمت عليه على التخلص منه. بعدها يتدخل كوبرنيكوس ويقطع هذا الحوار. بعدها نرى مجموعة من التماثيل الأثرية تحاصر أبطالنا، ومن الواضح أنه يمكنه السيطرة عليهم من قبل تلك الثعلبة. بعدها يبدأ قتال ملحمي بينهم، ونرى إلفي في الجانب الآخر يتعرض للهجوم من الثعلبة الذيول التسع، وأيضا ماليندا لا تريد التدخل في القتال، لكن في النهاية تستسلم للوضع وتشارك رغما عنها. في نهاية الحلقة يفوزون على تلك التماثيل، لكن إلفي أو سينغ لا يبدو بخير. يدرك إلدريد أن هناك شيء آخر في المكان، وتنتهي الحلقة. تستكمل باقي الأحداث. بعدها نرى الثعلبة الذيول التسع وهو يهاجم إلفي ويقوم بعضه، وفي تلك اللحظة يلاحظ إلدريد وماليندا ويذهبون إليه سائلين عن هويتها، ويقول إلدريد لربما قد تكون الشر المطلق، وتهاجمهم. بعدها تحدث مطاردة بينهم، ويقوم كوبرنيكوس بتفقد حالة سينغ ويلحق المجموعة. تقوم الثعلبة بتغيير شكلها إلى ثعلب الذيول التسع، ونفس الثعلب الذي ظهر في عالم سينغ. تقوم ماليندا بمهاجمته عليه مسببة ضررا في أحد المنازل، وهنا نرى أحد الضحايا للهجوم، وتنشغل ماليندا بهم. هذا يعطي الثعلبة فرصة للهروب. بعدها يسأل إلدريد سينغ عن مكانها ويشير إلى سفينة مهجورة. يدخلونها ويحبسون هناك بسبب حاجز معين. توضح لاحقا أن الثعلبة كانت تستدرجهم. هناك يطلب إلدريد من سينغ أن يخرجهم، لكن اتضح أن سينغ قد فقد قوته، أو كما قال قد فقد اتصاله. إذن هذا يعني حدث خطب ما في عالمه الروحي، وهناك احتمالين لهذا السبب. السبب الأول هو عض تلك الثعلبة له، والسبب الثاني دخولهم إلى السفينة، وأنا أرجح السبب الثاني. يطلب إلدريد من ماليندا استعمال قوتها للخروج، لكنها ترفض بسبب التأثير ما حدث معها سابقا. بعدها يطلب من كوبرنيكوس وسينغ إيجاد وسيلة أخرى للخروج. في تلك الأثناء يقوم إلدريد بمغازلة ماليندا، وفي تلك اللحظة يظهر وينستون مخبرا إياه أنه لحقها، ويقوم بينهم صراع خفيف على ماليندا. بينما يتشاجرون يقوم كوبرنيكوس وسينغ بالتحدث عن حالته، حيث صرح سينغ أن العالم الروحي هو جزء منه. إذن بالابتعاد عنه يصبح لا شيء، قد يفسر عدم تمكنه من استعمال قوته. ثم تأتي وحوش من الشر المطلق تشبه البحارة وتقوم بمهاجمتهم سينغ وكوبرنيكوس، ويقوم إلدريد وماليندا بالهجوم عليهم، لكنهم كانوا أكثر منهم. بعدها تفقد ماليندا السيطرة على قوتها باستدعاء كراكينغ الذي يقوم بتدمير الحاجز. بعدها استدعى سينغ قوته، لكن هناك وحش عليهم التعامل معه، وهنا تنتهي الحلقة. تبدأ الحلقة الخامسة. تظهر في البداية الثعلبة وتذكر أحداث الحلقة السابقة، حيث استدعت ماليندا الكراكن. تصريح الثعلبة أنها فشلت مرة أخرى وقد ازداد قوة
أظن أنها تقصد ماليندا وتتساءل عن قدرتها. يخرج الكراكين ويبدأ بالهيجان ويقوم بمهاجمته، لكنه لا فائدة، وهنا يطلب إلدريد من ماليندا استخدام قوتها كاملة. وبينما كانت تحاول استعمالها، قام بإمساكها الكراكين وتفقد وعيها، وتنتقل للمشهد إلى غابة ونهرها ماليندا بشخصية أساسية. بعدها تلتقي بفتاة صغيرة تدعى ماليندا وتخبرها عن قدرتها السحرية، وترد عليها إيما أنها تعرفه وأنهم سوف يلتقون لاحقا. بعدها توري ماليندا قوتها السحرية إلى إيما، تقوم برميه على بئر قديم ويؤدي صوت الحطام إلى خروج الساحر، وهو والد ماليندا. وبلا سبب يمكننا توقع هوية هذا الساحر. ظهر في الحلقة الأولى من سلسلة الذي جلب كوبرنيكوس من المستقبل، إنه مارلين. ينتقل المشهد في المحيط، وكان وينستون يبحث عن وسيلة للعودة ونجت من الموت. يجد سفينة ويتسلقها، لكن يخرج صاحبها ويطلب منه المغادرة. ومن تعابيره يمكننا الفهم أن هناك شيئا مريب بهذه السفينة والرجل. يغادر وينستون، ونرى أن أعين صاحب السفينة بدأت بالتوهج. بعدها ينتقل المشهد بنا ونرى أبطالنا يبارزون ويقاتلون ذلك الأخطبوط العملاق. ويقوم سينغ بالبحث عن ماليندا ولم يجدها، كما لو أنها انتقلت إلى فترة زمنية مختلفة. تتساءل إيما عن كون طريقة العودة إلى الحاضر، وتقوم ماليندا بأخذها إلى ورشة والدها، حيث أنها صرحت أن لوالدها قدرة على السفر عبر الزمن. تقوم بتشغيل بوابة، ويظهر آلي من المستقبل الذي يبدأ بمهاجمتهم. وهنا يتدخل مارلين ويوقفهم ويخبره ماليندا أنه لا يمكنه مساعدتها لأنها ليست من هنا. وفي هذه اللقطة يظهر شيء مثير للاهتمام، نظرا لأعين مارلين تغير لنفس أعين سينغ الراهب. بعدها نرى وينستون وهو يقرر العودة إلى تلك السفينة. يصعد إليها ويجد الكثير من الأسماك الميتة، ويتجه إلى غرفة القائد، ويتم مهاجمته من قبل مستذئب وهو نفسه صاحب السفينة. ويقوم المستذئب بعض وينستون، ويتمكن وينستون من المغادرة بينما يصرخ من الألم. وأنت تعرف ما سوف يحدث عندما يتعرض الشخص إلى عضة مستذئب، سوف يتحول مثله. تلتقي ماليندا مع أمها التي تتساءل عن طريقة دخولها إلى ورشة والدها. بعدها توري قوتها لوالدتها. بعدها تغضب على مارلين كونها خبأ عليها كون ماليندا تستطيع استخدام السحر. استخدمت السحر وتحاول أم ماليندا أخذ سحرها، لكن هنا تأتي مقاومة من ماليندا. بعدها انقلبت الأمور وتأخذ ماليندا سحر أمها. بعدها تتحول إلى كيان أخضر مشابه إلى الوحوش الشر المطلق، وأظنها هي تلك الثعلبة التي رأينا سابقا. تعود ماليندا إلى الحاضر وتجد الأمور مختلفة، والآن هي لديها السيطرة الكاملة على قوتها. وبعدها يقوم الكراكين بمهاجمة كوبرنيكوس الذي يؤدي إلى تحطيمه كليا، الذي يغضب ماليندا وتقضي على الكراكين وتذهب لتطمئن على كوبرنيكوس. وهنا تنتهي الحلقة.